السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي لاباس؟ اليوم غنصوب معكم واحد الوصفة زوينة زوينة بزاف. شنو فيها؟ فيها جناوح ديال الدجاج. هنا شديتهم وغسلتهم ونقيتهم ودرت لهم نص سلقه، درت لهم نص سلقه. بسم الله. التوابل عندي هنا، سمحوا لي، التوابل اللي عندي هنا عندي الابزار، عندي شوية اللوز، الابزار، شوية اللوز، شوية القرفه، ورق سيدنا موسى، القرنفل، قلاب سبيسه، شوية حبه حلاوة، شوية النافع. هادشي كله واخده انا حبيبات. تنخلي ديما الدجاج كيجي خطير واعر. ها هو، بسم الله. نديرو هنا معلقه صغيرة، معلقه صغيرة. هنا غندير شوية السودانية، الهريسه، اللي ما بغاش ما يديرهاش، شوية شوية على حسب الدراري. هنا شوية معلقه صغيرة ديال السكينجبير، معلقه صغيرة. هنا معلقه صغيرة ديال القزبر. هنا العطريه ديال الدجاج. معلقه صغيرة ما عامراش ديال البزار. شوية الملح الحية، معلقه الكركم. هنا تومة بودره، معلقه صغيرة ما عامراش. هنا البصله اليابسة، هنا ندير زيت الزيتون شوية. وفي الاخر غنزيد معلقه صغيرة ديال صلصه الطماطم، تجي زوينة. معلقه صغيرة. جربوا هاد الطريقة تجي خطيرة بزاف. نديرو شوية الخل ديال الحامض، عصير الحامض شوية، نخلطوا هاد المقادير. طريقه تجي خطيرة، ولكن غنديرها معكم في la machine ديال air fryer، القلايه العجيبة بدون زيت. سمحوا لي، دابا هنا خلطته مزيان، غنخليه يترقد واحد نص ساعة ولا ساعة، وان شاء الله من عيطيب نوريكم الشكل النهائي. هنا غنصوب معكم الكشري ديالي انا. انا قلت داكشي ديال المصريين، ولكن الكشري بالطريقة ديالي انا، وغنصوبو بالطريقة ديالي انا، وكيصدق واعر واعر وناجح 100%. هنا عندي الروز، عندي نص كيلو ديال الروز، شديتو غسلتو ورقدتو. الكشري ديالي، بسم الله. هنا عندي معلقه صغيرة ديال البصله. بصله بودر. هنا غندير شوية معلقه صغيرة الراس ديال الكركم. انا عاد نسمو هنا معلقه صغيرة ديال الثومه بودر. انا بغيت عاد نسمو حيت انا غنسلقو. هنا شوية الملحة، شعل عليه البوطه. غندير الكشري ديالي الطريقة ديالي. نسمت الروز شفتوه دابا. هنا غندير صحبت راسي تنصور معاكم وما لقيت راسي ما تنصورش معاكم، صورته على هاد الطريقة. جا زوين، جا غزال. صورته في القلايه الهوائية. جا على هذا الشكل. جا على هذا الشكل، جا زوين، جا مقرمل بدون زيت. شويته في air fryer. ومع السلامة وبصحتكم، ومع السلامة.